السلام، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. المهم في هاد لا فيديو هذا غنخدم معكم كيفاش نصاوبوا غنبقاو دائما في الموضوع ديال البرودكسيون كريت لصحاب الجهوي. غادي نشوفوا كيفاش غادي نخدموا برودكسيون كريت اللي تكون في الساهله مع لي زارغومون ديالها ديجا عطيتهم لكم في الفيديو الاول والثاني والثالث واقيلا كنظن. لي زارغومون اللي هما ساهلين وخاصهم يتحفظوا باش تجيك برودكسيون كريت اللي هي ساهله بزاف. قد ما حفظتي لي زارغومون قد ما غادي تعرف، يعني غادي تاخذ غير المنهجيه اللي وريتكم في الفيديو اللي قبل، وغادي تجيكم بروتيكسيون كريتي ساهله. ديجا فواحد 3 كومونتير واقيلا كانوا قالوا لي كونكلوزيون كيفاش غادي نبداوها، يعني كيفاش غادي نخدموها. المهم بالنسبه اللي ما شافوش الفيديو غنعاود لكم لانتروداكسيون ديفلوبمون كونكلوزيون شنو كيكون فيهم، ونوريكم كونكلوزيون باش كنبداوها والانتروداكسيون والديفلوبمون. المهم اول حاجه نبداو بالانتروداكسيون شنو كيكون فيها والديفلوبمون. اول حاجه الانتروداكسيون كتكون فيها مثلا الاراء بجوجهم. مثلا شي وحدين كيقولوا بانه لا سيجاريت مضر بالصحه، وشي وحدين كيقولوا بان لا سيجاريت راه زوينه للصحه. هنا فاش كيعطيونا الموضوع شنو كيبان لك نتايا شنو كنديروا. ما نمشيوش بعيد، هذا هو السوجي اللي كيتحط هنايا. لا cigarette est pour les uns un moyen d'épanouissement, pour d'autres il est source directe des maladies mortelles. Que pensez-vous? Rédigez un texte argumentatif dans lequel vous défendez votre point de vue. يعني هنا كاين شي وحدين كيقولك بانه لا سيجاريت راها واحد الحاجه اللي كنرتاحوا فيها، وشي وحدين كيقولك بانه لا سيجاريت كتؤدي لامراض المقتله، يعني كتقتل. شنو بان لكم نتوما؟ ولكن راه هنايا كاينين جوج ديال الاراء. يعني بصفه عامه راه اول حاجه غنبداو بها، يعني لانتروداكسيون ديالنا كتكون فيها لا ديفينيسيون ديال السوجي اللي عندنا، لا سيجاريت، لا سوبرسيسيون، اي حاجه اي سوجي عندنا راه غادي نبداو بلا ديفينيسيون ديالو اللي تكون ساهله. كيف كنقول لكم دائما ما تجيبوش ليا كلمات صعاب، راه الا جبتو كلمات صعاب راه الاستاذ كتجيه المو كبير، تقدر تكون عندك دي فوتور دو غراف، يعني ما ديروهاش. لا ديفينيسيون دو سوجي ديالنا من بعد كنديرو بريزونطاسيون دو بوين دو فيو، reformulation de sujet. كنزرب داكشي علاش. المهم بريزونطاسيون دو دو بوين دو في، يعني خاصني نبريزونطي ديك لي دو بوين دو في، يعني دوك اللي كيكرهوا السيجاريت ودوك اللي كيبغيوها، ونعطيو بوزي لا كيسيون لا بروبليماتيك. يعني شنو يعني البوز لا كيسيون حلا حطيتها في الانتروداكسيون خاصني نعرف نجاوب عليها في الديفلوبمون. ما نحطش انا شي سؤال في الانتروداكسيون انا غنجاوب عليه، ماشي انا حاط السؤال في الشرق ونجاوب عليه في الغرب، راه غيضرب لك على كلشي. حط السؤال اللي انت عارف غتجاوب عليه في الديفلوبمون. بوزي لي كيسيون حطوها اللي تكون ساهله. لا كانوا عاطين لكم الاراء بجوجهم نعطيكم شي حاجه اللي فريمون ساهله، غادي تقولوا لي كيلي لو بوين دو في لو بلو ريزونابل، يعني شنو هو الراي في هاد الجوج هادو اللي مقنع اكثر، اللي يعني لا حق. ولكن شوفوا الا كانت لا سيجاريت راه كتؤدي الامراض المقتله، نوضح لكم اكثر. لا سيجاريت اي بو، يعني هادي ما كايناش كاع هاد لي زان. قالك لا سيجاريت كتؤدي الامراض المقتله. شنو بان لكم نتوما؟ واش كونتر لو بور؟ هنايا ما كنديروش هادي، ما كنديروش كاع بريزونطاسيون دو بوين دو في، كنحيدوها. كديروا غير لا ديفينيسيون دو سوجي و بوزي لا كيسيون. ندوزو دابا للديفلوب. هادشي راه ديجا شارحه لكم غير كنعاود. ديفلوبمون كيكون تيز، يعني بوغ. واش انت بوغ يعني معاه، الا كنتي معاه راه كتكون سميتها تيز. انت كتقول يعني انا مع لا سيجاريت، ضروري كتعطي لي زارغومون بلس اكزومبل. لي زارغومون هما هادو ديجا اللي حنا لكم فيديو قبل. ماشي انا بوغ نقول personnellement je suis pour la cigarette car notre religion islamique nous demande de، يعني دو لا ولا لو براتيك، ونعطيو السوجي ديالنا. انا راه بطبيعه الحال ما كنقولش لكم يعني يكونوا بوغ لا سيجاريت، راه غير كمثال. ندوزو دابا. الا كنتي اونتي تيز، لا كنتي كونتر، غادي تقول لي à mon avis je suis contre car c'est un acte blâmable، يعني واحد العمل اللي هو منبوذ ما كيكونش par notre religion islamique، يعني وصافي نعطيو السوجي ديالنا. هذه اونتي تيز، وكنعطيو بطبيعه الحال ارغومون بلس اكزومبل. واخا الكونكلوزيون شنو كيكون فيها؟ الكونكلوزيون كيكون فيها البوين دو في ديالك نتايا، كتكون فيها بوين دو في ديالك انت، وكتكون فيها سانتيز بحال الخاتمه. يعني الراي ديالك كتبدا، انا غنوريكم دابا باش كتبدا الكونكلوزيون، والسانتيز بحال الخاتمه. واخا دابا نبداو باش كتبدا الكونكلوزيون اللي سولوني عليها بزاف لي كومونتير. اول حاجه تقدروا ديروا هاد الجمله هادي اللي فريمون الا درتوها ليه
غادي يقول يعني عارفين وديجا خادمين برودكسيون اكريت بزاف وغادي يقبلها لكم مزيانه. En ce qui me en ce qui me concerne, je suis absolument contre ou les pour مثلا لا سيجاريت. يعني داكشي اللي كيخصني انا، يعني انا متيقن انني واش انا ضد ولا يعني مع هاد لا سيجاريت هادي. هاد الجمله بداوها ليه يعني اللي جيتو عليا انا بداو عليه en ce qui me concerne je suis absolument contre les pour. يعني بداو لي بهاد الجمله هادي وكملوا لي زارغيومون ديالكم. او تاني حاجه غنبداو عليه personnellement je vois que personnellement je pense que personnellement je crois que personnellement j'estime je trouve ولا من نوصلوا لهاد جو تروف هذا ما تبقاش personnellement selon moi، لا غادي ديروا selon moi. هاد selon moi je pense que selon moi je crois que. انا هادشي هو اللي كنستعمل، ما نكذبش عليكم، هادشي هو اللي كندير في برودكسيون اكريت ديالي وكنجي مزيان. ولا كنحيدوا هاد selon moi هادي وكنديروا de ma part je pense de ma part j'estime. هكا كتبداو الكونكلوزيون ديالكم وبطبيعه الحال كتعطيو لي زارغومون ديالكم. راني ديجا حاطه لكم بوغ و كونتر على كلشي ديال الفيديوهات. يعني غادير لي مثلا انا نعطيكم en ce qui me concerne je suis absolument contre la cigarette car c'est un acte blâmable par notre religion islamique. Et deuxièmement cette pratique apporte le malheur. فهمتوني؟ يعني ها باش صافي هنا راه ساليتي الكونكلوزيون ديالك، راك عطيتي هادي وعطيتي دو زارغيومون، راك ساليتي الكونكلوزيون ديالك وغيحسبها لك صحيحه. راه بحال الخاتمه في الشيمايات كي قلت لكم الانتروداكسيون باش كنبداوها، ديفلوبمون باش كنبداوه. يعني الديفلوبمون هو اللي كيكون فيه شويه فاش كيتمشكلوا معاه بزاف. راه الانتروداكسيون كتكون ساهله، كتعطي غير ديفينيسيون اللي هو ساهل وبسيط يعني غير الباغاج شويه من هنا والسق من هنا راه غتجيك ساهله الانتروداكسيون. يعني الا كانوا عاطينك هما الاغلبيه ما كيعطيوش جوج ديال الاراء، كيعطيوك مثلا سوجي مثلا لا سيجاريت راه خايبه على الانسان، شنو بان لك انت اللي عطاوها لك؟ كنعاودها عطاو غير لا ديفينيسيون او بوزي لا كيسيون. ففي كتعطي هنا لا ديفينيسيون وكتطرح السؤال وكدوز على الديفلوبمون. هادي فين كيلقاو مشكل ان شاء الله غندير فيديو ديال الراس على الديفلوبمون. صافي كتعطي الديفلوبمون ديالك والكونكلوزيون راه اسهل حاجه هي الكونكلوزيون. كونكلوزيون حيتاش كتعطيو هنايا يعني غير اون سو كي مي كونسير جو سوي ابسوليومون كونتر لي بور مثلا لا سيجاريت ولا لا سوبرستيسيون اي حاجه، وكتعطيو لي زارغومون ديالك شي جوج ولا ثلاثه قد ما انت كنتي حافظ. شوفوا الحاجه اللي نقدر نقولها لكم، ما تعطيوش غير لي زارغومون كاملين في الديفلوبمون تخليو الكونكلوزيون راسها. لا بغيتو نعطيوكم شي كونكلوزيون تكون موجوده لكاع المواضيع واخا، ولكن يعني راه هي عطيتها لكم دابا غير بغيتو نعاود نكتبها. دونك صافي هنايا كنكون خدمت معكم لانتروداكسيون ديفلوبمون الكونكلوزيون. لا بغيتو نخدم معكم فيديو ديال خاص ديال الديفلوبمون ما كاينش مشكل، غير قولوها ليا. غنصوبوا برودكسيون اكريت. انا ديجا هنا موجداها لكم، موجده لكم برودكسيون اكريت كامله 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 برودكسيون اكريت كامله ديال واش لارجون كدير لو بونور، يعني واش يعني المال كيخلق السعاده. موجده لكم كامله. الا بغيتو نخدم معكم لانتروداكسيون ديفلوبمون سمحوا لي قولوها ليا وصافي. وهنا غيكون سهل الفيديو ويسهل على الجميع. و بالنسبه لصحاب الجهوي خدموا لا برودكسيون اكريت بزاف، واخا راه ما بقاش لكم الوقت بزاف، غدوزو نهار 8، ولكن خدموا لي برودكسيون اكريت بزاف باش يديكم تطلق على البرودكسيون اكريت. وحفظوا اللي غنصحكم، حفظوا لي زارغومون كيف قالت واحد البنت، حفظوا لي زارغومون باش ما يتلف لكم حتى شي حاجه، باش تقولش راه قريتهم مره واحده غيتعقلوا ليا. حفظوا لي زارغومون قد ما قدرتوا تحفظوا، وصيبوا برودكسيون اكريت ماشي وحده ماشي جوج باش تعقلوا عليهم اكثر. وباي باي.